انا عايز كله ينبسط. كتير مننا لما بنلاقي شخص جاله برد بنقول له على طول اكيد انت خففت لبس، عشان كده طبيعي انه يجيلك برد، ودي اكبر خرافه احنا بنتعرض ليها. تعالى بقى اقول لك ازاي اصلا دور البرد بيجيلك. قول لي جمله مفيده عشان افهمك. في حوالي كده 200 نوع من الفيروسات، اشهرها الرينو فيروس. الرينو فيروس ده اللي لو دخل جسمك اكيد هتتصاب بنزله برد، وبالتالي لو مفيش اصلا الفيروس ده وما دخلش جسمك عمرك ما هيجيلك دور برد مهما كنت لابس ايه، حتى لو الجو ساقع. طيب احنا ليه اصلا بنتعرض لدور برد كبير وكتير جدا في الشتاء؟ اول واهم سبب للبرد في الشتاء هو نقص فيتامين د، اللي هو من اهم الفيتامينات اللي جسمك محتاجها، واللي فعلا بيتحكم بشكل كبير جدا في مناعه الجسم. فيتامين د ده بيجي بشكل كبير جدا من التعرض للشمس الصبح، ومن اغلب الاوقات في الشتاء مفيش شمس، وكمان احنا اكتر الاوقات بنقعد في البيت ومش بنتعرض للشمس اصلا، فبالتالي فيتامين د ده هيقل في جسمك، وبالتالي برضو مناعتك هتقل، وهيبقى سهل جدا انك تتصاب بدور برد. يا نهار اسود، يا نهار اسود. كمان في الشتاء احنا بنحب نقعد كده في اماكن مقفوله وبنختلط بقى بناس كتير، وبرده ده سهل جدا لو حد عنده دور برد انك تتعادي منه. كمان انخفاض درجه حراره الجسم في الشتاء ده بيأثر جدا على الجهاز المناعي في الجسم، لان بروده الجو بتضعف الخلايا المناعيه وبتقلل من تدفق الدم للخلايا المصابه. كمان الفيروس نفسه اللي بيدخل جسمك اثناء فصل الشتاء بيبقى عليه من بره كده غلاف قوي بيحميه، فبالتالي مش بيبقى من السهل خالص انك تقضي عليه. عشان كده اغلب ادوار البرد في الشتاء بتطول جدا عندنا. الحقيقه العلميه بتقول ان تخفيف الملابس مش هو السبب الرئيسي والاساسي في دور البرد، ولكن ده بيخليك اكتر عرضه لدور البرد. وبكده تكون خلصت معلومه النهارده. استنونا في حلقات الخرافات الجايه كتيره، وسلام عليكم.